Hola a todos y a todas, bienvenido otra vez a nuestro curso de la lengua española para extranjeros. En la lección de hoy vamos a ver 10 frases simples para presentarse en español. En estas frases he utilizado verbos y vocabulario que hemos visto desde el comienzo de este curso. مرحبا بكم مجددا في درس آخر من سلسلة دروس تعليم اللغة الإسبانية للمبتدئين. في هذا الدرس سوف نرى 10 جمل بالإسبانية، هي جمل بسيطة لكيف تعرف بنفسك باللغة الإسبانية، وقد وظفت في هذه الجمل الكلمات والأفعال التي رأينا منذ بداية هذا الكورس. أول جملة وهي soy Manuela. soy Manuela وتعني أنا مانويلا. soy هو تصريف للفعل ser en el presente de indicativo في زمن الحاضر en la primera persona del singular في الضمير الأول المتكلم المفرد. مانويلا هو اسم علم بالإسبانية، ويمكنك أن تستبدل مانويلا بأي اسم هو لك أو اسم علم. مثلا يمكنك القول soy محمد، soy فاطمة، soy Javier، soy يوسف por ejemplo، على سبيل المثال. soy Manuela وهي أنا مانويلا. الجملة الثانية وهي tengo 24 años وتعني عمري 24 سنة. tengo 24 años والتنجو هو التصريف للفعل tener en el presente de indicativo en la primera persona del singular. tengo هو تصريف للفعل tener في زمن الحاضر في ضمير المتكلم المفرد، ضمير المتكلم المفرد. 24 años يمكنك أن تستبدل 24 بأي عدد يمثل عمرك. مثلا يمكنك القول tengo 40 años عمري 40 سنة. tengo 34 años عمري 34 سنة على سبيل المثال. الجملة الثالثة وهي soy española. soy española. soy كما قلت هو تصريف للفعل ser وهو فعل من أفعال الكينونة في الإسبانية، وهو تصرف في الضمير الأول للمتكلم، وكما رأينا في درس تصريف فعل سير وإصدار أو أوجه الاختلاف بين السير وإصدار. يستعمل سير للتعبير عن الهوية كما في هذه الجملة soy española أو soy español للمذكر، أنا إسبانيا أو أنا إسباني للمذكر. soy español للمذكر وإسبانيولا للمؤنث. يمكنك استعمال أي صفة أو أي جنسية تمثلك. مثلا soy argelino أنا جزائري، soy ماروكي أنا مغربي، soy egipcio أو egipcia أنا مصري أو مصرية. soy española أنا إسباني. vivo en Francia. vivo en Francia أقطن في فرنسا أو أعيش أو أسكن في فرنسا. vivo es esta conjugación del verbo vivir en el presente de indicativo en la primera persona del singular. vivo هو تصريف للفعل بيبير في الضمير في الزمن الحاضر في الضمير الأول المتكلم المفرد. en Francia puedes sustituir Francia por cualquier país que representa el lugar donde vives. يعني ممكنك أن تستبدل فرنسا بأي بلد يمثل المكان الذي تقطن فيه. مثلا vivo en Argelia أعيش في الجزائر. vivo en Egipto أعيش في مصر. vivo en ليبيا أعيش في ليبيا. هنا لدينا vivo en Francia أقطن في فرنسا. الجملة الخامسة وهي soy estudiante. soy estudiante. soy هو تصريف للفعل كما رأينا للفعل ser en el presente de indicativo en la primera persona del singular. estudiante هو تعني النشاط أو العمل التي تزاوله. مثلا يمكنك أن تستبدل estudiante بأي عمل تزاوله. مثلا يمكنك القول soy médico أنا طبيب، soy fontanero أنا سباك، soy profesor أنا أستاذ. كما لدينا هنا soy estudiante أنا طالب أو أنا طالبة.
estudiante لا يتغير في المذكر وفي المؤنث كما رأينا في درس المفرد في المفرد والجمع. الجملة السادسة وهي estudio medicina en la universidad. estudio medicina en la universidad، وتعني أدرس في شعبة الطب أو أدرس الطب في الجامعة. يمكنك أن تستبدل ميديسينا بأي شعبة تدرس، مثلا يمكنك القول estudio física en la universidad أو estudio matemáticas en la universidad، يعني أدرس الفيزياء أو أدرس الرياضيات في الجامعة، أو أدرس فيلولوجيا فرانسيسا en la universidad، يعني أدرس الدراسات الفرنسية في الجامعة. voy a la universidad الجملة السابعة voy a la universidad toda la semana، أذهب إلى الجامعة كل أسبوع. يمكنك voy أولا voy هو تصريف للفعل ir وهو فعل شاذ في زمن الحاضر في الضمير الأول للمتكلم مفرد. voy a la universidad toda la semana، يمكنك أن تستبدل a la universidad وتعني الجامعة إلى الجامعة بالتراباخو، مثلا أذهب إلى العمل كل أسبوع، أذهب إلى السوبر ميركادو إلى السوق الممتاز أو السوق الثوكو toda la semana، يعني يمكنك استبدال المكان الذي تذهب إليه كل أسبوع تستبدل الأونيفرسيداد بالمكان الذي تذهب إليه كل أسبوع، مثلا voy al trabajo toda la semana، أذهب إلى العمل كل أسبوع. الجملة الثامنة وهي salgo el fin de la semana con mis amigas para hacer compras. أعيد salgo el fin de la semana con mis amigas para hacer compras. أخرج مع صديقاتي أو أصدقائي للتسوق في عطلة نهاية الأسبوع. salgo هو فعل شاذ كما رأينا في دروس الأفعال الشاذة، يتغير في الضمير الأول المتكلم المفرد. salgo هنا مصرف في البريسنتي دي indicativo في زمن الحاضر. el fin de la semana وتعني عطلة نهاية الأسبوع. el fin de la semana عطلة نهاية الأسبوع، يقابلها بالإنجليزية weekend. con mis amigas مع صديقاتي أو con mis amigos مع أصدقائي. para hacer compras تعني التسوق أو التبضع. hacer compras للتسوق. أخرج هي salgo el fin de la semana في عطلة نهاية الأسبوع مع صديقاتي con mis amigas para hacer compras للتبضع أو للتسوق. الجملة التاسعة وهي aprendo lenguas extranjeras en mi tiempo libre، وتعني أتعلم اللغات الأجنبية في وقت الفراغ أو في وقت فراغي. aprendo هو تصريف للفعل aprender، وهو فعل منتظم في الزمن الحاضر في الضمير الأول المتكلم مفرد. lenguas extranjeras هي اللغات الأجنبية en mi tiempo libre في وقت الفراغ. aprendo puedes decir aprendo todo lo que puedes aprender, puedes sustituir lenguas extranjeras por lo que te gusta aprender، يعني يمكنك أن تستبدل lenguas extranjeras بأي شيء تتعلمه في وقت فراغك. tiempo libre هو وقت الفراغ بالعربية. والجملة الأخيرة والعاشرة هي quiero visitar muchos países para conocer otras culturas y practicar las lenguas، وتعني أريد زيارة عدة دول للتعرف على ثقافات أخرى وممارسة اللغة. quiero es un verbo irregular، هو فعل شاذ كما رأينا في دروس أفعال شاذة في زمن الحاضر، مصرف في زمن الحاضر في الضمير الأول المتكلم المفرد. quiero visitar زيارة muchos países عدة دول
para conocer otras lenguas للتعرف على ثقافات أخرى وممارسة اللغة et practicar las lenguas. أتمنى أن أكون قد يعني شرحت هذه الكلمات، هذه الجمل كما ينبغي. إن كانت لديكم أي أسئلة أو استفسارات في هذا النطاق اتركوها لي في تعليق. هي بصفة عامة جمل بسيطة ويمكنك استعمالها للتعريف عن نفسك بشكل بسيط وسهل. أشكركم على متابعتكم. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس وأن تتركوا لي إعجاب لهذا الفيديو. شكرا على متابعتكم وإلى اللقاء في درس آخر إن شاء الله.